بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم انتفضت معظم القبائل العربية عدا أهل مكة والطائف والقبائل المجاورة لمكة والمدينة والطائف على خلافة أبي بكر الخليفة الجديد للمسلمين. اختلفت أسباب الانتفاضة، فمنهم من ارتد عن الإسلام، ومنهم من ظل على دين الإسلام مع رفضهم لأداء فريضة الزكاة، ومنهم من التف حول مدعي النبوة في القبائل العربية. استغل مانع الزكاة من قبائل عبس وذبيان وغطفان خروج بعث أسامة بن زيد الذي كان قد أوصى به الرسول صلى الله عليه وسلم قبل وفاته، وحاولوا مهاجمة المدينة. وبعد أن استطاع الخليفة أبو بكر الصديق صد الهجوم وإرساله من يطارد جيوش المنهزمين، عقد أبو بكر 11 لواء لمحاربة المرتدين ومانع الزكاة في جميع أرجاء جزيرة العرب. وأمر أبو بكر خالد بن الوليد على أحد تلك الجيوش قوامه 4000 مقاتل، ووجهه إلى إخضاع طيء ثم محاربة مدعي النبوة طليحة بن خويلد وقبيلته بني أسد، ثم التوجه لإخضاع بني تميم. إلا أنه وقبل أن يتحرك الجيش وصل عدي بن حاتم الطائي بأموال زكاة طيء لتنضم بذلك طيء لجيش خالد. اجتمعت قبائل أسد وفزارة وسليم وجيوش عبس وذبيان وبكر حول طليحة بن خويلد الذي ادعى النبوة. توجه إليهم خالد بجيشه واشتبك معهم في بزاخة وهزمهم وفر طليحة إلى الشام. أمر خالد بعد ذلك بمطاردة جيوش المنهزمين، ثم أمر بإحراق الأسرى بالنيران ونكل بهم، وأرسل رؤساءهم مكبرين بالأصفاد إلى الخليفة لينظر ماذا يفعل بهم، لما ألحقوا بمن بقوا على دينهم من أذى، وليكون ذلك ردعا لمن سيلقاه بعد ذلك. التفت الجيوش حول أم زمن التي كانت لها ثارات عند المسلمين، فقد قتل زيد بن حارثة أمها أم قرفة في سريته إلى بني فزارة لتحريضها قومها على قتال المسلمين، فقاتلهم خالد في معركة كبيرة في ظفر وهزمهم وقتل أم زمن. توجه خالد بعد ذلك بجيشه إلى بني تميم. لم تكن بني تميم على موقف واحد، فمنهم من وافق على إيتاء الزكاة واتباع خليفة رسول الله، ومنهم من رأى عكس ذلك، وبقي فريق ثالث في حيرة من أمرهم. لما وصل جيش خالد البطاح وهي منزل بنو يربوع لم يجد بها أحدا. كان سيدهم ملك بن نويرة ممن كانوا تحيروا في أمرهم، وكان قد أمر قومه بأن يتفرقوا. بت خالد السرايا وأمرهم بأن يأتوه بكل من لم يجب داعية الإسلام، وإن امتنع أن يقتلوه. وكان قد أوصاهم أبو بكر أن يؤذنوا إذا نزلوا منزلا، فإن أذن القوم فكفوا عنهم، وإن لم يؤذنوا فقاتلوهم، وإن أجابوكم إلى داعية الإسلام فسائلوهم عن الزكاة، فإن أقروا فاقبلوا منهم، وإن أبوا فقاتلوهم. عندئذ جاء الجند بمالك بن نويرة في جماعة من قومه، اختلفت السرية فيهم، فشهد أبو قتادة الأنصاري أنهم أقاموا الصلاة، وقال آخرون إنهم لم يؤذنوا ولم يصلوا. تم أسر مالك بن النويرة وجيء به إلى خالد. أمر خالد بقتل ابن النويرة، واختلف الرواة في سبب قتل خالد مالكا، فمنهم من قال أن الأسرى قتلوا لأن الليلة كانت باردة، قد أمر خالد بأن يدفنوا الأسرى، وكانت تعني في لغة كنانة القتل،
وقتلهم الحراس. ومنهم من قال أنه دارت بين خالد ومالك حوار استنتج منه خالد أن مالكا ينكر الزكاة، بعدما قال الأخير: أنا آتي بالصلاة دون الزكاة، ليرد خالد ويقول: أما علمت أن الصلاة والزكاة معا لا تقبل واحدة دون الأخرى؟ فقال له ابن النويرة: قد كان صاحبكم يقول ذلك، ولم يقل نبي الله أو رسول الله. رد عليه خالد: أو ما تراه صاحبا لك؟ والله لقد هممت أن أضرب عنقك بهذه الكلمة. فقال ابن النويرة: أو بذلك أمرك صاحبك؟ ليتضح لخالد بأن مالك بن نويرة مرتد فعلا، وذلك بتحذيره عدة مرات قبل أن يقوم بقتله بأن يدفع الزكاة، وبأن لا يسمي النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الصيغة التي تبين ردته عن الإسلام. إلا أن مالك أبى بكل الأمرين، فقتله ضرار بن الأزور بأمر من خالد. وفي نفس الليلة مقتل مالك تزوج من أم تميم ليلى بنت المنهال زوجة مالك على أنها سبية، والسبي كان من الأمور المتعارف عليها في الحروب عند المسلمين والكفار. وهذا الزواج أنكره العديد من الصحابة، حتى أن أبو قتادة ترك الجيش وعاد إلى المدينة بسبب خلاف مع خالد، مقسما ألا يجمعه لواء مع خالد بن الوليد. استنكر الصحابة في المدينة فعل خالد، وأرسل أبو بكر في طلب خالد. كان عمر بن الخطاب ممن أغضبه فعل ذلك، حتى أنه طلب من الخليفة أن يعزل هذا الأخير، إلا أن أبا بكر رفض ذلك قائلا: ما كنت لأغمد سيفا سله الله على الكافرين. عنف أبو بكر خالدا على فعله، ثم صرفه إلى الجيش، وودي مالكا ورد سبي بني يربوع. ادعى مسيلمة بن حبيب النبوة، واستطاع أن يجمع حوله 40,000 من قومه بني حنيفة وغيرهم ممن أقروا بنبوته. وكان في شهادة الرجال بن عنفوة الذي كان الرسول صلى الله عليه وسلم قد بعثه مع وفد بني حنيفة حين وفدوا عليه ليعلنوا إسلامهم في عام الوفود، ليعلمهم الدين بأن محمدا صلى الله عليه وسلم قد أشركه في النبوة. أكبر الدعم له في ادعائه، مما زاد من خطورة فتنته على المسلمين. لذا فقد وجه له أبو بكر لواء بقيادة عكرمة بن أبي جهل، ثم أردفه بلواء آخر بقيادة شرحبيل بن حسنة. تسرع عكرمة في قراره بمواجهة جيش مسيلمة وحده قبل أن يدركه جيش شرحبيل بن حسنة، مما عرضه لهزيمة نكراء. حين وصل شرحبيل بجيشه أدرك صعوبة الموقف، لذا أرسل للخليفة ليعلمه بما كان. حينئذ كان خالد قد فرغ من أمر بني تميم، فأمره أبو بكر بالتوجه من البطاح إلى اليمامة لقتال مسيلمة الكذاب وتنبي بني حنيفة. حين وصل خالد بجيشه إلى ثنية اليمامة أدرك جيشه سرية من بني حنيفة، فأمر بقتلهم، واستبقى رئيسهم مجاعة بن مرارة لعله يخلص منه بما ينفعه، وقيده بالحديد في خيمته، وجعل على حراسته زوجته أم تميم. نزل مسيلمة بجيشه في عقرباء على أطراف اليمامة، ثم التقى الجمعان، وكانت الغلبة في البداية لبني حنيفة، فتراجع المسلمون حتى دخلوا فسطاط خالد، وكادوا أن يبطشوا بأم تميم لولا أن أجارها مجاعة بن مرارة لما وجد منها من حسن معاملة. حينئذ ثارت الحمية في قلوب المسلمين، فأظهر المهاجرون والأنصار بطولات
قلبت دفة المعركة لصالحهم، فتقهقرت بنو حنيفة يحتمون بحديقة مصورة منيعة الجدران تسمى بحديقة الرحمة. أدرك المسلمون أنهم إن لم يسرعوا بالظفر بهم فقد يطول الحصار، وطلب البراء بن مالك من رفقائه أن يحملوه ليتصور الحديقة، وتبعه بعض زملائه، واستطاعوا فتح باب الحديقة. وأعمل المسلمون القتل في بني حنيفة، وقتل وحشي بن حرب مسيلمة مما فت في عضد بني حنيفة، ومن يومها أصبحت الحديقة تسمى بحديقة الموت. بعد أن انتهت المعركة تحرك خالد بجيشه ليفتح حصون اليمامة. كان خالد قد وثق بمجاعة لإجارته لأم تميم، وكانت مجاعة قد أرسل للحصون التي لم يكن بها سوى النساء والأطفال والشيوخ من لا يستطيعون القتال بأن يلبسوا الضروع. أقنع مجاعة خالدا بأن الحصون مملوءة بالرجال، ونظر خالد فوجد جيشه قد أنهكته الحروب، وقتل منه الكثير، حتى أنه قدر قتل المسلمون يوم اليمامة ب200، و1000 منهم 360 من المهاجرين والأنصار. إذا رأى خالد أن يصالحهم على أن يحتفظ المسلمون بنصف السبي والغنائم. عندئذ طلب منهم مجاعة أن يذهب ليعرض على قومه الأمر، ثم عاد زاعما بأنه لم يقبل العرض، فخفضه خالد إلى الربع. وحين دخل المسلمون الحصون لم يجد المسلمون سوى النساء والأطفال والعجزة. غضب خالد لخداعه، إلا أنه وجدها شجاعة من مجاعة استطاع بها أن يحفظ بها من بقي من قومه، فأجاز الصلح. بعد أن تم لخالد النصر طلب من مجاعة أن يزوجه ابنته، فلبى مجاعة طلبه. تسبب ذلك في إثارة غضب الخليفة وكبار الصحابة، لأنه لم يختر الوقت المناسب لذلك، فقد كانت المدينة في حالة حزن على فقدانهم ل1200 شهيد، بينهم 39 من حفظة القرآن الكريم، وهو ما استدعى جمعهم للقرآن. أرسل أبو بكر لخالد فعنفه أشد مما عنفه يوم زواجه من أم تميم، فتألم خالد لغضب أبي بكر بعد اليمامة. انتهت مهمة خالد في حروب الردة، فاتخذ له بيتا في أحد أودية اليمامة عاش فيه مع زوجتيه.